لك منقاش على خفق تنقيش، وحب لك بجوال معالق مدهاله، لا تستخدم اسلوب المجافاه والتطنيش، تزود جروح القلب وتزيد غرباله، تزود جروح القلب وتزيد غرباله، تزود جروح القلب وتزيد غرباله، تطير الطيور وحومها من جناح وريش، وعز لطير له جناح ولا شاله، تطير الطيور وحومها من جناح وريش، وعز لطير له جناح ولا شاله، وعز لطير له جناح ولا شاله، وعز لطير له جناح ولا شاله، عز لطير له جناح ولا شاله، وعز لطير له جناح ولا شاله. سلام الله، سلام أزكى من الشموم والريحان، ولذة من الحليب اللي من أبكارنا، رعاوية على أهل الطيب وأهل الجود، وعلى منزل الشيخان وشيخ ذا عصيته حل بالدار التهامية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المتابعين، نحن في منزل الشيخ عبد الله بن محمد العذري، شيخ قبائل آل مرضي بتهامة عسير، ونحن في ضيافة الشيخ الفاضل، وسعدنا بتواجد الأخوان وأمناء قبيلة وأعيان قبيلة آل مرضي. فبداية مع شيخنا حياك الله، ونحن في ضيافتك، وأنت الآن ضيفنا في هذه الحلقة في برنامج مجالس الفرسان. كلمة بعد الناس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نرحب بكم أجمل ترحيب، وشرف لنا زادنا زيارتكم لنا في هذا اليوم بين مجلس من مجالس قبائل تهامة عسير. الحقيقة سعادتنا لا توصف. نشكركم لزيارتكم الأخ محمد السيالي، ومصورنا الفاضل الأخ خميس الزهراني، والأخ الأستاذ علي الناشري. العوائد في قبيلة آل المرضي وفي قبائل تهامة عوائد لا تختلف، فالعوائد منها التعاون بين أفراد القبائل، خاصة القبائل المتجاورة، فتجد الشيخ مع المشايخ المجاورين لقبيلته دائما يحاول أن يكسب القبائل المجاورة من أجل أن تصفى الخطر، وخصوصا عبد العزيز وزير الدفاع والطيران، ولسمو النائب الثاني، وللأسرة المالكة والشعب السعودي النبيل. وأوجه الشكر والتقدير لسمو أمير منطقة عسير الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز، ولسعادة محافظة محائل الأستاذ محمد بن سعيد بن سبرة، ولرئيس مركز بحر بوسكينة الأستاذ حمود بن ظافر بن نايف. وكذلك أشكر زملائي سواء في المحافظة من مشايخ قبائل ونواب، وفي مركز بحر بوسكينة، وفي المراكز الموجودة. ثم أني أشكركم على تعشمكم وعناؤكم وتواصلكم معنا وإجراء هذا اللقاء. وهذا ليس بغريب على قناة الفرسان، فهي قناة متميزة دائما من القنوات الذي لنا متابعة معها تكاد تكون بالاستمرار إن شاء الله. شاكرين ومقدرين لكم، وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى. أعزائي المشاهدين، كنا مع الشيخ عبد الله بن محمد العذري، شيخ قبائل آل مرضي بتهامة عسير. نشكرك شيخنا، وشكرا للجميع، وإلى اللقاء في حلقات أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لك مثل